السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير، وأهم حاجة هي تصلوا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، نديو الأجر نتوما وحنا. واللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا اللي هو المغرب، لأن فيه ولاد الناس وفيه ولاد الخير وفيه الشرفة كما جميع البلدان، باش ما نتسماوش قوميين عصبيين، لأن بنادم كاين اللي قومي تيبقى يقول لك حنا شلوح، حنا أحسن وحدين، حنا العرب حنا أحسن وحدين. فالله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قال: وخلقنا الإنسان في أحسن تقويم، يعني الإنسان كامل. كاين اللي الناس اللي كتمشي مع الشر والناس اللي كتمشي مع الخير، يعني جوج ديال الانواع ديال الناس. ونبداو باش ما نطولش عليكم، نبداو الفيديو ديالنا اللي مبروك للتأهل ديال المنتخب المغربي U17. الصراحة ديال الله بانوا في المستوى اللي كان مطلوب منهم في المباراة الأخيرة فقط، أما المباراتين الأولى والثانية فراه الصراحة ديال الله ما كانوش في المستوى. ماشي الدراري، الطاقم التقني والطاقم اللي كيشرف على المنتخب المغربي واللي كيشرف على دوك الوليدات. كرة القدم كلشي كيعرفها ليست بالعلم الصحيح، كما تيقولوا الفرنسيين il y a pas de logique dans le football، ما كاينش منطق في كرة القدم. اللي كيقول من غير هذا الكلام هذا فراه كيبقى غير تيطبل في الماء. وبالدليل مجموعة ديال المغرب، انا نقول لكم شنو وقع. الماتش الاولاني ديال المغرب ضد اليابان، اليابان ربحات ب2-0. وشوف غير فكر معايا وشوف فينا هو المنطق، الا بان لك شي منطق جاوبني في الفيديو في les commentaires. الماتش الاولاني 2-0 اليابان ربحات، الماتش الثاني المغرب خسر ب6-0 ضد البرتغال، وفي الماتش الثالث المغرب كيربح ب16-0 ضد كاليدونيا. وكاليدونيا نرجعوا ليها الماتشات ديالها، الماتش الاولاني ضد البرتغال خسرات ب6-1، والماتش الثاني تعادلات مع اليابان، والماتش الثالث خسرات ب16-0. اما اليابان فربحاتنا حنا بجوج، تعادلات مع كاليدونيا وربحات البرتغال ب2-1. البرتغال ربحات كاليدونيا ب6-1، وربحات المغرب ب6-0، وخسرات مع اليابان ب2-1. غيكون 100% ان البرتغال في الماتش الثالث دخلات deuxième équipe بحال اللي درنا حنا بال U20، لان دايزين دخلوا deux باش يديروا المسالة ديال التدوير. هادشي كاع المدربين ولاو كيتطرقوا لهاد المسالة هادي، deuxième équipe باش يرتاح الدراري الاخرين وكلشي يكون قاس الكره وكلشي يكون شارك في كاس العالم. فهاد المسالة هادي يعني مسالة ولات مزيانه ولاو تيديروها المدربين. اما شحال هادي كانت l'équipe type، l'équipe اللي كتربح ما كتبدلش، وداك الهضرة الخاويه ديال الستينات وديال الخمسينات في اللي الكره كانت مازال يلاه باديه. حتى هذوك الناس احتراماتنا ليهم اللي كانوا سابقين في كره القدم، باش ما نضربوش يعني كلشي بيد وحده. فالمنطق رقم جوج عاوتاني، القصة رقم جوج في اللا منطق اللي هي ديال المنتخب المغربي U20. المنتخب ديال U17 كما كنعرفوا كاملين دا la Coupe d'Afrique عن جداره واستحقاق. اما ال U20 فبقاو غاديين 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 تيربحوا حتى الماتش الاخير وخسروا ضد جنوب افريقيا ب1-0، وهدف عالمي صراحة ديال الله، وتعرضوا لانتقادات خطيرة جدا. لكن الغريب في الامر الخوت، الغريب في الامر هو ان المنتخب المغربي ديال U20 يعني داز على الاخضر واليابس، اكل الاخضر واليابس في كاس العالم، وما كاينش شي فرقه ما ربحهاش الا المكسيك كما دارت البرتغال في ال U17، فدخلات ال deuxième équipe باش يتم عملية التدوير. والناس اللي كانوا تينتقدوا في وهبي وفي اللعابه في la Coupe d'Afrique ولاو تيمدحوهم في الادسنس، يعني على حساب الفلوس وكذا ديال الادسنس، بنادم راه تيمشي فهمتيني. ان الشعراء كانوا اخوان الشياطين يقولون ما لا يفعلون. هادو راه داير تيدير غاديين على خطى الشعراء ديال شحال هادي. الهضرة اللي تيقول لك ماشي هي اللي ناوي، وهي هضره داكشي جات القافيه تيبقى عليك بوم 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 بوم. وبنادم التحليل حنا كاملين شوف كما قلنا لكم الكره ما فيهاش منطق وماشي بالعلم الصحيح وماشي بكذا، حنا كاملين نعيا وما حنا يعني كبنادم سيدي عنده قناة في اليوتيوب وبنادم تيحلل وكذا، ما غنكونوش بحال الطاقم التقني وبحال المدرب اللي عنده ديبلوم ديال UEFA، فراه ولا اللي عنده ديبلوم افريقي يعني على المستوى الافريقي ديال la CAF، فراه حنا ما غاديش نكونوا بحالو. ما تبقاش تقول لي انت الركراكي، لا الركراكي خصو يمشي، الركراكي خصو يطير، الركراكي خصو كذا. الركراكي. حنا سيدي تابعينه، يدير اللي بغا. دابا يجيب، شوف، يجيب اللي بغا يجيب تا وشلا يرجعوا يديروا quatre وشلا يجيبوا عنده كدا و40 ولا ما عرفت كدا و50 ويرجعوا quatre. ما غاديش نهضر معاه انا تا غادي نشوف النتيجة من بعد شنو، حيت هضرت ولا ما هضرتش لا فهمتيني، ما غاديش تبدل من الامر الواقع شي حاجه. حنا عطيناه فرصة والتشويش راه عاد تيزيد الطيله بيننا، عاد تيزيد ياثر على الدراري. راه كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، باها ولد باها زياد باها مني ماركا البيت ديالو contre كاليدونيا سد ودنيه، يعني كيسمعوا السوشيال ميديا. عندك تيتسحاب لك انت عندك قناة فيها 80,000 ولا 90,000 راه ما تيسمعوكش، راه تيسمعوك، صوتك تيتسمع. انما خاصك انت تراعي الله شنو كتقول في كلامك، يعني ولكل حاله بحالتها. قبل من البطولة بنادم يراعي، خسروا ديك الساعة سالا كلشي، يعني سالا، يعني خسروا ولا تقصى ولا كذا، ديك الساعة بنادم يقول الراي ديالو ومكمل الخلل وكذا. اما ما تبقى نتايا كتطلع في الادسنس فيديو مورا فيديو غير على السلبيات وعلى المسائل اللي هي اللي ما خاصهاش تقال في هذا ال timing هذا، حيت كره الفيديوهات خاصو يكون عنده ال timing ديالو، ماشي غير اجي فمو قول، حيت الا جي فمو قول واحد النهار غادي يعيقوا بك الناس، واحد النهار غطرى لك حتى انت شي مصيبه. واخا ما يعيقوش بك الناس، حيت كاين الناس غير تابعين، غير بنادم غير حل فمو غادي ما تيحلل ما تيفهم، تيبان ليه غير بنادم تيبقاو عليه بالكذوب والانتقادات. واحد راه قناته طالعه غير بالانتقادات ديال اللاعبين ديال البطولة طلعات باللعابه ديال البطوله. مساكن اللي بنادم حنا عارفين السميك فيه 50,000 ريال في المغرب، بنادم يلاه مقاتله، والحمد لله اللي خرج لنا كوايري ما خرجش شي شمكار ولا تيضرب البوفا ولا تيدير شي حاجة اخرى. حنا بالعكس خاصنا نزيدو نعاونوا الدراري اللي تشبتوا انهم يكونوا كوايريه واللي تيلعبوا في البطوله. عقلية راه المغرب راه 50% ما مشاش للمدرسه، يعني باش نكونوا واقعيين. تبقى تنتقد ديال اللعاب حيت كتفرج في البارسا في القهوة تيبان لك ال terrain زربيه وبنادم تيشد الزبابل الفلوس في الشهر، وكيبان لك انت لا المغربي خصو يكون بحال هكاك. واخا يبان لك المغربي في البطولة تيشد 50 مليون في الشهر، كاين بعض اللعابه ماشي كلشي. كاين دابا في المغرب كاين بنادم تيشد 8000 درهم في ال première division، 8000 درهم، 9000 درهم، 7000 درهم، ماشي كلشي كيشد 50، 30، 40، 20 مليون، 10 المليون في الشهر. باش نكونوا واقعيين، التعميم لغة الجهلاء. اللي بغيت نقول في هذا الفيديو هو الكره راه ما كما عند ماشي علم صحيح. دابا هذاك الشيء علاش بنادم كلشي كيهضر فيه، علاش بنادم ما تيهضرش في المحاماة وما تيهضرش في التطبيب وفي الطب وما تيهضرش في l'ingénierie، لانهم علوم صحيحه، يعني ما كاين يعني خصها تترجع للمنطق، la référence ديالها هو المنطق هو la logique. كرة القدم لا، داكشي علاش كتلقى العالم الرياضي تيهضر، اي واحد كما قلت لكم في الدرب جالس مقصر تيزريعه ولا تيتكيف كوان وكذا وقهوة كحلة وتيجلس وصندالات الميكا وتقاشر طالعين حتى لجهة الركبة ولا ضارب شي بانطوفه ديال بنت خالته وتيبقى على بنادم درون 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 درون. ملي جات التكنولوجيا راه ولا كلشي تيهز التليفون وتيصور، وهذا هو اللي ما بغيتكمش تتبعوه. في الاخير وهبي ربح يعني التعاطف ديال العالم، الدراري ربحوا ولاو فهمتيني ياخذوا des contrats ديال العالم الرياضي، تشهروا، القيمة السوقية طلعات. باها دابا ربح هو داز هو، يعني دابا غيخرج الا مشى زعما تستقل من المنتخب راه غتشدو شي فرقه كبيره، ثقوا بيا. ولكن الدراري خاصهم مدرب اللي surtout في هذه الفئة السنية خاصو اللي يبقى معاهم مده طويله. داكشي اللي في راسك نتايا اللي يلاه كتفهم واحد العام ما عطاش الله يعاون، داكشي عقلك غير انت بوحدك. اما العلم تيقول لك شوف دابا فرنسا، غنعطي بها ديما المثل حيت فرنسا حنايا قريبه لينا في شي حوايج وكنتاخذوا منها بزاف ديال العلوم وتناخذوا منها بزاف ديال الحوايج وكنستافدوا منها في شي حوايج، لهذا غنضرب بها المثل. 14 عام ديدي ديشون هو معاهم ومازال ما ناويينش انهم يصيفطوه. 14 عام، 15 عام، راه على الاقل لو شو راه دا معاهم، وصلوا للفينالات، داروا بزاف ديال سميتو، طلع لعابه. لهذا المدرب خاصو مده طويله. اما هذيك الثقافة ديال عامين، 3 سنين، عام، عام ونص، الله يعاون كذا، راه ما خداماش. و surtout المدرب المحلي عطى النهار اللي جابو وليد الركراكي ويعني وجاب لنا ال demi-finale وكذا، ملي مشى خليلوزيتش كان غيمشي يزبلها بينا في la Coupe du Monde. فراه يعني المنتخب يعني الناخب المحلي هو اللي خدام لينا، هذا هو اللي كاين. اما داك الشيء ديال فرونسوا وبرنار وداك اللي جبنا شي واحد زعما من جنوب امريكا الجنوبية وكذا، دابا ولاو هما تيضربوا بينا المثل. هاد امريكا الجنوبيه، البرازيل وسميتو والارجنتين والشيلي، هما ولاو تيباغي يستافدوا منا. لهذا الكره ما فيهاش المنطق، وكاع اللي تيبقى يتكى على المنتخبات ولا تيتكى على المدربين عرفوه ماشي راجل. وراه تيبغي غير المشاهدات. لهذا عنواننا الرسمي الايجابيه، ومن بعد كاين ضروري حنا التطبيل ما عندناش معاه الايجابيه، وكاين شي حاجة ديال الانتقادات ضروري بنادم ما تقرص ليه ودنيه مرة مره، ماشي السلبية 24 ساعة على 24 ساعة و7 ايام في السيمانه. والى وصلتوا حتى لهنا ديروا لنا abonner وديروا لنا j'aime، والله يجازيكم بخير. راه التفاعل شوية ولا قلال، دفعوا معنا الكروسه. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.